مدلاو سلام هميت أني تخاتلتي مدلاو وزبي تاينر يكرسا فاني ترجع عمو وا أزحف وين هنا هو خلاتنا ما جمرة ترجع عمو حسب كبد بالخي النجار ينجار ما أنا اللي حسيت التأكل كل اسمه لأن نيرو صحيح كلنا يلوع عنا له زي لا سرح خيو مسرحين أكون سرحين بالسردياس وانا عسرتك زين دقا من دحر لي خالق هو ويلي وصخوس لمن تاع عسرك زي لي خون سول خاز ما طعي غير خراتي ما واي مسرحي عسرتك إذا خدك مديا متين دحر تحز خون حازي أتسو سرح أيو قرط الله قيادة فأنا ما متخليت متين السردياس كلها ما متين أنا من لما ريس خيت نقرني سرح خد سرح أنا سرح يسرح لأن عالنا هنا نقبر سول خاز لو خلينا قريت تأتيني مديت بلاشي لي سرحك سرحي أسرحني سرعات ندقبر تجاج أرخمت أخي أرخ تجاج غيبت أخي أنا ما ندحر سرح خوين سرح خفلي تخي قراتي بقى ساكويا قاسي لي إلاتي ترقاقعاتي حما أنا قرلت ناقر خمسة مقرية تيتلني قاسي لي الرقاقع ولا كله خو ليش أنا مودة أخي سرح خوي عسى تقزي صحي خوين النية قال خوين النية يتوالي بقى تسرحي يسرح كم سرح تايلنا عندنا متينا تايلني كسخي همو يخوني لكي عسرا يخوني سلاسات ندقمو سرح خو يسخت حزني انا لا تقاقو خلا دقم كسرح للا زيسنا علي مثل ايو بمثل بلش فئتي ما خلي له مثل اللي وا خورات ملكتنا مثلال ويون برانك نعخاتم كنقبركم إنا مزينا زلنا أو زلنا يو ساعات برانك لا تهالي بزح نجارات يقاتم يونات عنا وتجمعات لقاتم اللي برانك تاتنرينا خمودما حدار لأكل صبوا تمنيخا بزح نجار أو صيخا تجور حدار كسب تفاتيحنا لا الخا برانك اللي صرح له نجارات نيو زي لو ما عتزعوا غيرنا سلا حارنا يو إنا نحنا دما مس أبريها مسيز الله كاميرا تقرصن زلا مسارحتي كنت قاعد زصنحنا ويون لي تسمع معنا لمثلنا لاخاتم نمثلاليو مالتي خورا تملكتنا برانك نول خلنا ويون مثلال خنول خلنا خمينا زعوانا نمرط نمن خينا مثلال كنفصمهلو زلنا لبل كلاتنا نفلطو دينا مس محبرسبنا لخد مس بهلنا لنصارق برانك دينا خنسرح لبل ناي لما عنتي دهساسنا ايو خون مالتيو اوزي او كتما مقاله لا تزواورنا لرخبنا يوم سوات أب برانك للوم حساب ككافلنا يوم نحنا دما حد فيديوهات نوعاتهم الناس إحنا ساتهم تلخونو تايم جوارو ليفل يونايل ما عن تزعوانا غيرنا حرينا يزلنا مع الخير سحنا دخي مسكن بس ياخذ نقدي خلط حكي كرتا فانا كويا او قلت هاي الناس اربع على اخي بعلى اخي ارقطني عيا عندي امس او لخنا بوتا نقانا قلت هاي لنا بيت سوينا باقله قلت هاي الناس تقانينا نيرنا ابو لي لاي اخسي جمر انا جزي بالله مالك شاي كسرت جلس جزي انكم لا اخلي يفتك سلا عنس جزي هاللي نسوي عيني فتي عربي زحدقي امبا كانت قريت الجنينه فرانكيا كرتا لخنا فيديوهات كريكايه زي سخاتت تخون استاي مغارخه هاني قاطر لهم بوكس جلس كودلي واي خدني ده عنسكو عني ريت مدرسه مالتي يدانا قصكاندي جن كتغور تخل تهليكا هذا انا كباسي خليه ويلك دنقص يخليه ترديكي لو زون كود يخل ويلا ولي لخنا قدل كل يخل وهيك تصدف يخل انا انت زخونسي نمتع خمس غير كايلب ولا بحق ولا خطيقه يخل يعني مالتي بقى سبيدي نخو اوس انت كم زلن نسمسو اي فرطن مالتي وي حمام كلوني يخل سبيدي اني انشنا دمو ليتن معلو ون سبسي خبهرر يخدي هاند بتاو دنگس زخونه ስለዚህ خمس يعني ነገር ተጻባው ስለዝኾንስ ተዘይ ይስርሑ
واي أنا أنت زغون منارات دنجيت أو يكوعني رأيه ويكتصرفني رأيه ምትላል ወይ ወን ፕራንክ ታይ ማለት እዩ ሕብረተሰብና ኸ በሃመ ይርዳው ማለት ኣነ ልመስለኒ ፍራንክ ማለት ከምዚ ምሽዋድ ምትላል ለይኾነስ ኮይኑ ኢልኻ ልኾነ ትሽውድዮ ነገርኛ ወደ ሃሙ እዩ ፍራንክ ማለት ላዕል ትርጉሙ ይርዳእኒ ፕራንክ ዋይ ሲልኻ ልኾነ ካብ ወፃ ዓድላ ርአይ ይልስራሕ ለው ዝዋ 00 ብቻ እንዳይ ደባር መልእኽቲ እዩ እምበይ ጽቡቕ እንዳይ ልከይተኣምን በቃ مثل كده مني اللي قبرك 00 أهم يوم وقع أنتني كودا هزس زير تخكل نجار لني عندي حدا كاو تخكل لا يقولني أيوه أنا مش وادي المسلني مش وادي زيس برانك وإلا مزانق عليه يا أخواني بتخكل مالتي زي كون للوا بقى مالت أستوعي الخلط صار حقيقي كون للوا شو الخندة تلتصارحس أقول أتسكت صحي خليو لي حسو خال لو لي خون نجار كتعت تدخليها تردي كده شو لها زيجن بقى بصبغ نجار شو لها هملي وجوده أستوعي الخ كتصار حلك هاي بايه برانك خبال قلنا لك ما تمدين قطع حساب من ديك خبال قل مور عدنا لا سر اللي أي تلمدي زين ما مور لا دقن إلى برانك خبال قلنا برانك خبال قلنا مسحق نجار ديو قلنا عدنا كم تخلو بتحسك سحق اللي خانس خدين قصلو ناولي ترى اللي حمام كاتيلو من أماكن قصلو ينا مور نريو حد زي سبلا دنقص نجارات كلي خو لدخاني تم لدنقص نجارات اللي خانس لسه كسح أول خو ويفان خان خو نجارات تخاني صبوي لي حسب ምትላል ወይ ድማ ፕራንክ መዓዝ ኣበይ ብኸመይ ንጥቀመሉ ቦታ ክንመርጽ ኣለና ሰባት ለክንመርጽ ኣለና ዛዕባ ለክንመርጽ ኣለና ስኺልና ልኾነ ምሳና ለይኸድ ባህልና ለይኾነ ወይ ከዓ ምስ ሃገርና መሰት ዓባብያና መሰነባብራና ለይኸድ ነገር አልዒልና አጀንዳ ፍራንኪልና ታይስም ክንብል ይብልናይ ስለዚ ዙ ዛዕባ ለክንመርጽ ኣለና እዚ ቦታ ለክንመርጽ ኣለና ምሳና ለኸድ ማለት እዩ ልክዕ ፈረንጂ ይገብሩልና ናዮም አጀንዳ ምጽና በቃታ አባና ክንገብሮ ይብልናይ الناس مستسوينا مزنبابرانا لخد مستكدادنا مس ባህልና لخد ነገርተን ንመርጽ ጽቡቕ ይኹን ሰመሪጽና ቢያንስ ልንጎረሰብ ርኢና ቦታ ፈሪጥና ቦታ ኢቭን ቦታ ለምሳሌ አነ ይገርመን ያሃርሻ ይሮይ ሆስፒታል አካባቢ አይነት ፕራንክ ልስራት ሆይምስ ከቢድ እዩ ማለት አብሰዋል ተጨነቅ ቦታ ሀሙ ተገርኻስ ላው ኻል መጽና ቦታ ፈሪና ጊዜ ፈሪና ርኢና ትኹን ይመስለኒ በሐሳቡ ግን ለኻንዳው ትልትጎረ ስራሕ لبزح نجار كبالا شيء خاليه مالت سخا لكت زاناقع الخلت جورا نجار لبزح سو كبالا شيء الخاي خاليه النات إنك التمول أكخنا اللوي الباي. اليوم حدا حنت بعد معبيل ولا السويتيا أقعد أم خوينو مالتي إننا ياو لخنا حمام كله خاليه دم جفيت كله خال سكر كله خال لب حمام كله خال همزي مدنجت نجار تريت اللخي لخنا وي لبخه وي لخنا نجار قط قبل يخليو لخنا ችግራ ህይወትክስ ከፈጥራ ልኸይኸልዩ ማለት እዩ ስለዚ አነ እዚ ህዚ አይድግፎይ ለዓለይላ ለخنا በቃ ተደንጊጸስ ታይስሙ የልሆን الناس ኣብ ህይወትካስ ችግር ከፈጥራ ልኸይኸልዩ ኣብ ጤናካስ ችግር ከፈጥራ ልኸይኸልዩ ስለዚ همዚ ዓይነት አጀንዳ ተለይ ንጥቀም ደስ ይብለኒ ማለት እዩ እና ፕራንክና ጊዜ ሰዓት ሰብና መርጽ ፕራንክ ገሩ በሐሳብ ተመስጡና አخر ሰዓት همዚ ዓይነት ነገር ትገብር ተላኻስ ብዙይ حمام ለምጽዋ ማለት ክለክስ በተለይ ሎሚ ትፈልጡ ያለኸ ናይ ናብረተሰብ حمامات ብዙሕ ነው ኢቭን ዞም ደም ግፊት ልብ ድካም ገለ ልባል ነገርና ሶም ባዕሎምስ ከቢድዩ ለحمامስ በቃ ኢቭን ካንዳን ሾክ ኮይኖም ክሞቱ ይኸሉ እዮም ሰባት ኢቭን ልብ ድካም ታዲካ ደም ግፊት ለሎም ሰባት ታሊምስ ካንዳንስ አዋስ ኦሬዲ ያው ናይ ሞት እንትንስ ነው ግን ያው ሃርሻ ያው እንት እንዳሆነ ከምዚ ቀልድ ገለ ናይ ዩቲዩብ ገለ ናይ ቪው ለምግናይ እንዳሆነ ልግበር ለውዝ ነገር እዚ ግን ለአድና ታምጽት ያለህ ግን አይ ቲንክ እዚ ከቢድ ሊመስል አሰ ሓዳር አፍቅረኛታት ተለይ ኾኗ ሲሉ ኖርማል ሲንግል ሰት ኾይኑ ምስል ባሰይ ሁሉ ምስለ ቡለ ይውለረ በዓል ሓዳር ግንስ ጽቡቕ ይኾነ ሀሙታት ከምዚ አይ ነገር አዝኾነ አመዝናኒ ነገር ዝኾነ ነገር ለምሳሌ ኢንጀክት ገብር ገለ ያኻኸርካኒ ኸሞ ሰውላ መንገዲ ሃንደ በታው ናብ ስራሕካ ትኸደለኻ ኣብ መዝናኒ ገታ ገደኹም ከሎ በቃ ጀስት ፉሊ ዝኾነ ቦታ ስለትርኢ ዘለኻ ከጋጥመካ ይኽእል ኢልካ እንትን እዩ
ዝኾነ ሃንደበት ኣሎ ዝኾነ ኣብ ከተማ ከምዚ ዓይነት ነገር ወክ ክትገብር ከለኻ ግን ኣብ ስራሕ ኣብ ካሊእ ቴንሽን ስለ ዘለኻ ናብ ካሊእ ተፅዕኖ እዩ ዝፈጥረልካ ሓደ ንፅቡቅ ነገር ንጥቀመሉ ፕራንክ እኒአ እንድዮ ማለት ግን ኣብ ዓድና ብዙሕ ስለለይተለመደ ፕራንክ ክንገብር ከለና ሲ ለክና ሓሰብና ግዜ ሰዓት ሰብና ረና ክንገብር ኒና ሓደ ሰብ ክትመርፅ ኣለካ ኩለክስ ሰብ ሪኢኻ ሓደ ደንጊፁ ካሊእ ስጉምቲ ዝወስደ ሰብ ክህሉ ስለ ዝኽእል መሪፅካ ሰብ ክትገብር ኣለካ ኢለ ሓስብ ማለት ኣብ እንመርፆ ዛዕባታት ኸ ጥንቃቐ ንገብር ዶ እንደየናይ ኸ ተረዲእና ጥቕሚ ጉድኣቱ ፈሊጥና ኢና ንሰርሖ ኣይንገብሮን ኢና አንኤክስፔክት ስለ ዝኾነ ምንም ነገር ዘይተፀበቕ እየ ስለ ዝኾነ ምስ ከባቢና ከምዚ ዓይነት ነገር ዘይተለመደ ስለ ዝኾነ ብዙሕ ነገር ኣዌርነስ የብሉ ሕብረተሰብ ብዙሕ ኣፍልጦ ምናምን ስለ ዘይብሉ ስለዚ ተፃባቢ ፅቡቕ ኣይኮነን እየ ዝብላኒ ኣብዚ ኣይመርፅ ኢኸሞ ግን ተትምራፂ ደስ ልብል ማለት ምስ ዓድኸይ ምዝ ሰብ ምዝ ማሕበረሰብ ዜር ማሕበረሰብ ከምኡ እየ ለመደይ ካዚ እዩ ልፈልጦ ለመዳሙ ይኾነ ካብኡ ቃ ምስ ሕብረተሰብ ኸይ እንትን ልገብር ማዕረ ልገብር ተትኾን ካብኡ ባህልኻ ዝሓዘት ትኾን በይስ እዛ ለላኮ እዩ ኮፒ እያ ትስራሕ ላውዛ ፈረንጅል ተጋረት ሰብዚኣ ኮፒ ክኾን ተለስ ደባሪ እዩ ብቻ በተለይ ዝመንእሰይ ታይና ነሕልፎ ኣለና ማለት ሓዳርስ ብቐሊሉ ይፍታሕ የሆነ ቀለበትና ገበራት ምናምን ብትፍኢት ወቆ ገለ ለሆነ ጊዜ ነይሩ ደስ ለይብል ማለት ምስ ናይና ባህል ይሆነ ኢቭን እዚ ፕሮሚሽን ገለ ልባሃል እዚ ኢንጌጅ ገለ ልባሃል ናይና ባህል ይሆነ ማለት ሽምግልና ሌካ ፅምዶ ጌርካ ገለ እዩ ልለኣኽና ህፀ ምናምን ኣቢልካ ኢኻ ኸይድና ግን ናይ ፈረንጅ ኣምፂና እሺ ችግር የብሉ መልካም ክኾን ይኽእል ጎጅ ላይ ይኾን ይኽእል ግን ሃሙ ጌርና ገለ ማም ነገር ከምዚ ፎቴክ ያፍቅረክ ማም ልመላእኻ ማም ፅፊት ጌርካ ተፈላለና ገለ ከምዚ ጌረ ተወቂያቶ ማለት ለህልፎ መልእክቲ ለዚ ጀነሬሽንስ ለዚ መንሰይስ ታይ ይህልፍ እዩ ኣይ ልገብርዎ ነገር እኳ ፅቡቕ ኣይኮነይ ማለት ጌጋ እዩዋ ኣብ ኮፒ ገይሮም ኣብዚ የምፅዋ ገለ ደስ ይብል ናይ ባዕሎም ነገር ሓድሽ ነገር ሒዞም ተትመፁ ደስ ዝብል ጌጋ እየ የለና ኣብ ዓድና መፅእ ተኮይኑ ማለት እዩ መምህሪ ለኣብነት ወይ ስርቂ ትስረቕ ተሎ ወይ ዝኾነ መምህሪ ጌርካ ከምዚ ግበር ሞ ኢልካ ፈሊጥዎ ለመናእሰይ ለምህር ወይ ናይ ስራሕ ነገር ላብ ረብሓ ዝቕይር ነገር ክኾን ኣለዎ እምበይ ለመስሓቂ ገለ ተይኮነ ትምህርቲ ትመሃረሉ ክኾን ኣለዎ ብዛዕባ ስራሕ ድዩ ብዛዕባ ንዓድኻ ነገር ድዩ ኩሉ ነገር ለምህር በቃ ኣነ ክናገር ከዘናግዕ ተኮይነስ ናይ ስራሕ ክኾን ኣለዎ ወይ ልልውጥ ክኾን ኣለዎ ፕራንክ ዝግበር ሓደ ሰብ እንታይ ሕማም የወድዩ ወይ ማት ብደንብ ቼክ ንገብሮን ኢና ኢቭን እቲ ቦታ ይምቸድ እዩ ንፕራንክ ኢቭን ክንስርሑ ለና ስራሕቲ ፕራንክ ክንገብሮ ለልዕልናዮ ኣይዳሲ ማለት ብደንብ ተገቢ ኣይድያ ድዩ ኢልና ንሓስብ ኢና ምክንያቱም ሲልካ ፕራንክ ህዚ ሲልካ ኖርማል ፕራንክ ገይረ ኢልካ ብጣዕሚ ናብ ዝተፈላለዩ ችግራት ይላትሎ እና ብደንብ ማለት ፕራንክ ትገብሩ ሰባት እዚ بدنبي يحسولو حاسيكم لكون يوت برانك بي قديت عمات فيو كركبية ويم لا كفلات يمنا من لخذ جبر نجار تخونه بتعمي خبديو نا طبوا نجار سرحو تردينا يمثلني أنا ساتو مثل الجور رايحين عن جبر لنا بيت حساب تردينا يمثلني أو حد يتردينا كوني خالنديو قلنا هذه بقالك أنا تعادوا لخونا عينة أمتيناسي أو زين جورا نجارنيهم مسبح لنا لي خدونا جرات مالتي أنا هم حساب تم صبوات نجارات تم نسرق أمسي صبوات نجارات تدخونه زرا أنا برانك أنا دسيلن كلكس أوزي سرد خانة كوي بزح زرد أساس يلا أم كادي أنت خوينو قطع تردي وون خملة خد السم أوزي كن سقوم تواصل كخل ويسنا حصر كخل ويكوع كخل ناوزي كنا خصاي تيجي إذا قمت بسرعة التنسرحو برانك ويون مثلال مس بحالنا كبرنا كم يزامد كم يخيط أبا ناينا بحالي مسنا نايسب كوري مالت تجاركم بالتناس نايسب كورنينا أكروتنينا أنا مالت even سب أقوارش كاتولس يقطع إلغاء هاتبرونا منهم لتفولتو ساها سا خوينا وكوفيلونا هاد لجن خمسة مدنجاز يا نشي كهالنا كبهنا نشي وتصلوا دايو مسانا لخد كونيو سخيل خي منهم قلد بقى سخيل قلد تقلد يوم هذا عبنات هبانانيو بصراحة لخنا تتجاعة همزي مالتي even ليه فلت خلاص ريكارد يجور خي زو سرحنا وعينا في اللوعينا منام متيناس زو سرح له علنا يقص ريكارد يجور هوي مالت أي سرح هوي وي كاميرا يتبلاشيا هوي لخنا نجرس تيلكس لخنا بقى تدنجز أمبي أو هو تكل فترة لخنا جار يلي
لمنتاي مالي نجار خلني أختبلني ويخا لخنا نجار تبلا مالتيو تدنجز قالة كاو بقى وي بيروش خير خي بريفيوش كاتري سخيب لك ويخا عم من قد أي حشية تاي خم تبلي منامن مالت تبلي يوم نجارات كل يوم السخي هامو تلك تلغز وي تصرفني خي بزح نجار تبلني هذا السؤال لا يقعد أني لا أخلا بزح القعد أك نجار يولي حداري تفاتيحية منامن الخي لسه تنجرمو سبخ أحمق يصبغي النجرك ولا زول النجار كل ما خرج سوس تقيم يا أخي بايزوي فتحيه درو لك عيد ليكي خمزي كوي جبرنا يرؤيو منامن يلوس خالي مستر وصيص حدار خص كفتتي فترة الخلو مالتي سلازي زي هزي يصبغي أنا عيد كفوي خمزي زوم لراخ الفيديوهات مدنجت له بتلي تعنا اللي يولسه تصبغي خناي زي جيجا أي مالت الموت قول على جيجا أي لهون لا حمق نجار حزام يملعوا يلوزم قول على مالت سوم طبق نجار حمق نجار جورو تخوينا مس نبينا مجورو ونيوم بس نسأل لك قال سوا بس يلي لبسروخة نسرحهم زلنا فرانكتات ملأختهم تأيو ملأختي قررت الله وده تعمل فيديو براكتين قبل خلنا حدا تلقبر سب إبن تلوث قالات إبن تعاد مسكنا خلينا نزجر جرينا مكاتو أسوا حدا نعلب ببرانك بتواصلات فلتي منامن ببرانك تواصلات حدا من الفتحو إبن سبيتي برانك غيرني لا كاوش تات الناجر مو زين دحريو لو تود للعوا انفلونس يحضر اوكي زي ناجر حق يخون نعمل اللي ورديت كحضر خليو نا زيس نوطات لمير كون يوم بي ما نجراتنا حما لمرح نجر كون يولي لي لحس كافت كالتشرنا وص زل سلازي خير زلو زي ባህልና በቃ ማለት ከም ትግራዋይነት ከም ወይ ኣነውን ከም ናይ ኣበይ ወይ ንሳውን ከም ናይ ኣድያ ስካልቸር ሒዝና ኣይኮና ንኸር ዘለና ሲካ ናይ እንትን ይኮነ ቀለበት ማለት ሲካ ቀሊል ኣይኮነ እና ከም ዲያ ነገር ዳሓሸዊደክ ነረ ሸዊደክ ገለ ዝበሃል ሲ ብዙሕ ስፔሻሊ ኣመሓና ከባቢ ዝተለመደ ነገር ይኮነ هذا فرانك مالت ያው መስሓቂ መቀለድ መዝናነይ እዩ ክንጥቀመሉ ልግበአና እምበይ ኣብ ህይወትና ወይ ኣብ ለኾነ ነገር ችግር ልፈጥረልና ክኾን ይውሊ ንስሕቀሉ ንጫወተሉ ንዝናነየሉ ወይ ከዓ ለኾነ ትዝታ ታይስሙ ንብለሉ ንቀላለደሉ ምናምን ክኾን ኣለዎ እምበይ ኣብ ህይወትና ችግር ልፈጥረልና ወይ ከዓ ኣብ ሓዳርና በቃ ኣብ መነባብሮና ችግር ልፈጥረልና ነገር ተኾይኑ ተለይ ንገብር ይመርጻና سلام دو مع الخير دحنا دخي او تما كسري الخير رسي خمد دخي ها اين فالت لينا من بيذكرني ارى الخن واه فانا كويا استوعي لكم ما طمتني انا بحكي واه انا بحكي قال لي تالي سلقت خكلنيا انا غير خلاص يعخني نديم كروح غزي كوي خوني لازم أنا جزي تراخي ناس دحرك نراخينا دحر خازي نوقعنا قالت هاي لنا بزعة بروموشن قالوا وقعنا نيرنا ربح حدا أنا بيزاخي ذكر مالك عسرين بدنبي دقاقي مغستين تمتني أما سئلة قام زجيرة تطول بلكي مسلكرة لو أنا سرح حسي بحدا كنت سرح تاهلنا تقاصيرنا أي مسلنا ما تتمسك سكر أرى لخن وهم يجير خد مش كحن دزي تاي نمر الساعة تجرني كريم ويحكم الناقة لغا وانا لخن لا بحكي ما تسي نمني نقيقة خول هند عسر تقاقي خي أنا ما هم يجير سويلس حسوي يستندق ولا تكحل فلوا هم يجير لا أخمر يسمى فلتك يس هم يجير يولكي أنا حسابي تملسي من أنا فانا ليلى أنا يجير خليت فلتني أش أنا كمان ما ماني لك تلاليك نيرش استغمن كلك التلفزيون تقرأينا أبو نعم نعتمد اسمه فرانكيا هذا حدا جديد فرانك تبالت له نشتي من سلم ولاية يغني لي ثانك يو حدا جديد نسرحهم فيديوهات اليوم خزي ليش توعلنا نسرحهم فيديوهات اليوم همينا لما حرسنا ملأخت المحل لنا لين ملأخت المحل فينا دلينا سرحوا زلوا برانكتات نحن حبرت سبنا تاي ملأخت يوم لحلف للو تاي خيوم نجار للو لو عدنا خا يوم كابدقة قد إحنا نمسوم مثلتات ويون فيديوهات لو عدنا يوم تاي روح يوم اللي روحنا للو لين خلاتنا بجزانا خوينا نما يتقلوا زعبايك خون زخنا خوينو جن تقدحت لنا تصبقوا تطعموا لأنا مس محبر السونا مسانا مس بهلنا مس التعاويانا
لخيد كخون اللو أيو ملأ اختلاف كخون قد سأل سمون بخالي تحسته كن الرخبينا سسنا ينعهم